متابعينا الأحباب، هذا الدير في شغلتين ممنوعات. أولا ممنوع دخول النساء إلى هذا الدير، والشيء الثاني يا أبو عزام هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب، الخليل، طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الأحباب في كل مكان. مرحبا بكم متابعي قناة يلا معانا على فلسطين في حلقة جديدة من حلقاتنا من ربوع فلسطين. سوف نأخذكم في هذه الحلقة في رحلة دينية وتاريخية خاصة من داخل فلسطين، وتحديدا من جنوب شرقي مدينة القدس. رح نأخذكم في رحلة إلى دير مار سابع. هذا الدير الذي بني تقريبا قبل 1500 سنة، ويوجد العديد من المرافق في داخل هذا الدير. سوف نأخذكم في رحلة أرضية بين أروقة هذا المكان وهذا الدير، ورحلة جوية أيضا، حتى نزودكم بأهم المعلومات التاريخية والمميزة عن الدير وعن القديس سابا. ومفاجأة هذه الحلقة حنورجيكم جسد القديس سابا واللي عمره 1500 سنة، والموجود داخل صندوق زجاجي في داخل كنيسة البشارة في داخل دير مار سابع. خليكم معنا حتى تستكشفوا أكثر وأكثر من خلال يلا معنا على فلسطين. يلا امشوا معنا ع فلسطين، ع فلسطين، ودرب الأقصى نادانا، متى راجعين، متى راجعين. مرحبا بكم في دير مار سابع. مرحبا بكم في حلقة جديدة من يلا معانا على فلسطين. يعني أحبابنا، هذاك المكان، هذيك المغارة هي المكان الذي تواجد فيه القديس سابا لمدة 5 سنوات، ومن ثم ظهر أمامه عمود بالنار في هذا المكان وتسمى كنيسة نيكولاوس. متابعينا الأحباب، نحن الآن موجودين في داخل كنيسة القديس نيكولاوس الموجودة في داخل هذا الكهف في جوف الجبل
هذه الكنيسة التي تحتوي على العديد من الأيقونات الموجودة وعلى المئات من الجماجم الموجودة والمحفوظة للرهبان الذين قتلوا في هذا الدير خلال مئات السنين السابقة، خلال القرون السابقة، وذلك من خلال الغزوات الفارسية والبربرية. راح نورجيكم معنا هاي الجماجم المحفوظة واللي موجود بعض منها عليه أيضا جلدة الرأس. تفضلوا معنا لحتى نورجيكم. طبعا ينصح بعدم مشاهدة الأطفال الصغار لهذا المقطع الآن. أبو عزام، إذا ممكن تعطي المشاهدين لمحة سريعة عن العظام الموجودة. طبعا في بعض منها موجودة عليه ضربات في الرأس، والعديد منها يعني بل أغلبها تم قتل هذول الرهبان ذبحا، وتم قطع رؤوسهم عن أجسادهم من قبل المهاجمين لهذا الدير. راح تشوفوا معنا قديش في هون. وهون ابو عزام اذا بنقرب بنورجيهم هذا المكان باعتبار يعني مقبره جماعيه للرهبان. اذا بتشوفوا عشرات ان لم يكن المئات من الجماجم موجوده فوق بعضها، والعظام ايضا اللي عمرها مئات السنين. وهذه هون هذه الايقونه اللي موجوده هون يا اخوان بتورجيكم كيف كان يتم عمليه ذبح للرهبان من قبل المهاجمين. شايفين؟ ولكن النقطة المهمة والأساسية اللي راح نحكي لكم عنها إنه هذا المكان منذ أكثر من 1500 سنة لم ينقطع عن الرهبان، ولم تنقطع فيه العبادة والصلاة في هذا المكان، وتم يعني استمرار الأجيال وراء الأجيال. بعد المذابح مباشرة يجوا رهبان جدد ويظلوا موجودين يتنسكوا في هذا المكان. وهون يا إخوان راح نورجيكم الجماجم اللي موجودة عليها لليوم جلدة الرأس زي ما انتم شايفين. طبعا هاي هون هذه جمجمة وهي جمجمة وعليها زيت الزيتون المقدس موجودة وعمرها مئات السنين، وجلدة الرأس لليوم موجودة عليها. إذا متابعينا الأحباب، من داخل هاي الكنيسة ومن بين الجماجم راح نتوجه معكم لقبر القديس سابا. إذا الآن راح نشوف مع بعض القبر، راح نشوف جسد القديس سابا واللي عمره 1500 سنة وموجود لليوم. تفضلوا معنا. بنكمل معكم. أهلا وسهلا متابعينا من داخل قبر القديس سابا. هذا رمز القديس سابا، هذه رسمة له توحي أو تشير إلى وجود القبر أسفل منه. إذن القبر موجود هنا في هذا المكان. وبعد تقريبا 14 سنة اجوا الرهبان إلى القبر لحتى يزوروا القديس، فوجدوا إنه الجسد تبعه زي ما هو ما تحلل، فشالوا الجسد وتوجهوا فيه إلى كنيسة البشارة وحفظوه داخل صندوق زجاجي لحتى كل الرهبان والزوار يشوفوا هذا القديس الذي يعتبر مثلا لهم في الدين والتنسك والعبادة. هاي الرسومات والأيقونات هون هاي هي عبارة عن يعني تمثيل لقصص صارت مع القديس سابا. فكل رسمة هون هي عبارة عن قصة، يعني ممكن لو بدنا نسردها أعتقد منها ساعات طويلة. اوكي، هاي كلها عبارة عن قصص صارت مع القديس سابا في هاي المنطقة لحتى نذكر الناس بالأمور هاي. طبعا هاي أبرزها هون موجود اللي هو عينتين مي موجودين في داخل الدير، راح نزورهم الآن ونحكي إيش قصتهم. وهون هاي الرسمة بتحكي إنه القديس سابا بنى العديد من الأديرة والكنائس في هاي المنطقة لحتى يجي هون الرهبان يتنسكوا ويتعبدوا. والآن راح نتوجه مباشرة معكم لحتى نورجيكم جسد القديس سابا في دير مار سابا في فلسطين المحتلة، وتحديدا في منطقة العبيدية برية القدس بالقرب من البحر الميت وجنوب شرقي مدينة القدس. تفضلوا معنا. تفضلوا معنا. طبعا يا إخوان هذا المكان ممنوع فيه الإنارة، ممنوع فيه الكهرباء، ولكن إحنا استعنا بكشافاتنا لحتى نورجيكم. هي الكنيسة الموجودة اسمها كنيسة البشارة. هون موجودة الرسومات عمرها مئات السنين.
تحكي عن الرهبان وحياتهم. تمام، تفضلوا معنا لحتى تشوفوا الجسد القديس سابا اللي عمره 1500 سنة. الآن هو موجود داخل هذا الصندوق الزجاجي. إذا هذا هو جسد القديس سابا الموجود في هذا المكان، محفوظ في هذا الصندوق الزجاجي. طبعا هذا الجسد تم سرقته بعد ما مات بعدد من السنين إلى أوروبا، وتدخل العديد من الناس لاسترجاعه وحفظه في هذا المكان. وأيضا يقال أن القديس سابا قبل وفاته بفترة وقع في بركة كبريت بالقرب من البحر الميت، ولكن تم علاجه وبعدها عاش بفترة من الزمنية وتواجد في هذا المكان. طبعا يا إخوان، هاي الكنيسة موجودة في دير اللي هو أحد أقدم 10 أديرة على مستوى العالم. القديس سابا يا إخوان أتى من مدينة كابادوكيا في تركيا. أتى في القرن الخامس للميلاد إلى فلسطين، وتوجه إلى عدة مناطق قبل أن يأتي إلى هذا المكان. أتى وعمره 18 سنة. أتى للتعبد في داخل الأرض المقدسة فلسطين. إذا متابعينا الأحباب، نكمل معكم. هذا الجبل موجود مقابلنا هون، موجود فيه العديد من المغاور والكهوف اللي أتوا الرهبان يتعبدوا ويتمسكوا فيها. أبرزها هو ذاك الكهف الذي أتى إليه القديس سابا. كان عمر القديس سابا 40 سنة، جلس في هذا الكهف للتمسك والعبادة حوالي 5 سنوات. طبعا صار يجوا الرهبان على مسمعية هذا الراهب، صار يجوا لهذا المكان لحتى يتمسكوا ويتعبدوا. إذا بتشوفوا معنا هاي الغرف كلها، هاي المغاور والكهوف الموجودة في بطن الجبل. المئات من الرهبان أتوا إلى هذا المكان، ومن ثم حسب الروايات ظهر عمود من نار مقابله، يشير إلى وجود كنيسة اسمها كنيسة مار نيكولاوس أو مار نيكولا. هاي الكنيسة كانت هي موجودة هون، ومن ثم تم بناء كنيسة البشارة الموجودة أيضا في هذا الدير. طبعا يا إخوان، هذا المكان بيتميز ببعده عن الضجيج وعن المدينة وعن حياة المدينة، فاللي بيجوا لهون لحتى يتعبدوا ويتمسكوا معنيين هم يبعدوا عن الحياة المادية بكل أساليبها، وخاصة النساء والمال والتي تلهي الناس عن العبادة. فهذا الدير، المعلومة يعني خلينا نحكي المهم هنا إنه هذا الدير ممنوع دخول النساء له لحتى يكون الجو مناسب للعبادة والتنسك والعفة والبعد عن الحياة المادية. وأيضا في شيء آخر ممنوع هون رح نحكي لكم إياه خلال هاي الحلقة. خليكم معنا ويلا معنا فلسطين. متابعينا الأحباب، من وسط دير مار سابا احنا الآن موجودين في هذه المنطقة. هاي المساحة أسفل منا بالضبط هو عبارة عن قبر، يعني باعتبار قبر جماعي للرهبان اللي بيكونوا موجودين في الدير وبيتعبدوا، اللي بيكونوا عمر السنين وبموتوا. طبعا هذا حكي منذ مئات السنين. بيتم دفنهم في هذا المكان عن طريق هاي الفتحة، هذا الباب. لما يتوفى واحد بيشيلوه وبيدخلوه أسفل منه. طبعا بيتم دفنه هون بثياب الرهبنة تبعته. في حال تحلل الجسد يتم إزالته إلى مكان مقابل للقبر وبحط عليه اسم الراهب. طبعا هذا القبر كلياته بجانب القبر الأصلي للقديس سابا. إذا أسفل منا هون لا يقل عن 5000 متوفى من الرهبان اللي موجودين في هذا الدير. متابعينا الأحباب،
في شيء هون بيتميز فيه هذا الدير وهو التوقيت. الدير هذا يمشي على التوقيت البيزنطي وهو مختلف تماما عن التوقيت العالمي. على سبيل المثال الآن هون الساعة 7، هاي الساعة 7 تقريبا إلى دقيقتين بالتوقيت البيزنطي، ولكن بتوقيتنا إحنا الساعة 3 إلى دقيقتين. شايفين؟ فالرهبان في هذا الدير بيمشوا على اللي هو التوقيت البيزنطي، وهو توقيت مختلف عن التوقيت العالمي. أيضا هذا الدير بيتميز بأنه ما في كهرباء، ممنوع يكون هون في كهرباء أصلا، ولا في امتدادات مياه خارجية. المياه الموجودة فيه هي من العيون الموجودة في داخل الدير اللي الآن راح نزورها، والكهرباء ما في. هم بيشتغلوا بيضربوا القناديل على زيت الزيتون. إذا بتشوفوا معنا هاي هون ما في أي سلك كهرباء فيها بتاتا. أوكي، عشان هيك راح نستعجل معكم ونلحق نكمل لفتنا بداخل الدير قبل ما تليل، لأنه ما في كهرباء. خليكم معنا ويلا معنا على فلسطين. متابعينا الأحباب، تفضلوا معنا حتى نورجيكم عين المي الموجودة أسفل الدير، واللي بيعتمد عليها رهبان هذا الدير بالشرب والطهي. وبعدين لاحقا حنحكي لهم إن شاء الله، حنحكي لكم إيش تفاصيل هاي العين. خليكم معنا، يلا معنا على فلسطين. نكمل معكم متابعينا. احنا الان نازلين الدرج باتجاه عين المي الموجوده اسفل الدير. طبعا هذا الدير هو جاي مبني على سفح الجبل. احنا في جبل صحراوي في سفح الجبل في بريه القدس، وتحديدا بالقرب من بحر الميت. طبعا تم استغلال الكهوف الربانيه الموجوده في داخل هذا الجبل، ومن ثم تم بناء هذا البناء. إذا زي ما حكينا متابعينا الأحباب، النساء ممنوع عليهم الدخول هذا الدير، ولكن يسمح لهم بزيارة العين. طبعا بيجوا من باب خارجي، هذا الباب اللي هو موجود عندنا هون، بيجي منه النساء بيدخلوا بيتجهوا إلى عين المي، ولكن بدون ما يدخلوا بداخل الدير حتى ما يتشوش اللي هم الرهبان اللي بيتعبدوا. طبعا هاي عين الماء هي يعني عين مقدسة في الديانة المسيحية، ويتبرك بها، وأيضا يأموها الناس يعني حتى أنهم يشربوا منها بغرض العلاج والتبرك بها. شايفين يا إخوان، إحنا الآن وصلنا أسفل الوادي، أسفل هذا الجبل في الوادي، واللي المكان اللي بتنبع فيه المي في داخل دير القديس سابا. طبعا احنا لانه ما في كهرباء هون راح نشغل كشافاتنا وندخل حتى نستكشف هذا المكان. ابو عزام ادخل قدامي حتى المشاهدين يستمتعوا برؤية هذا المكان. إذن هذا هو المنبع الرئيسي لعين الماء. متابعينا الأحباب، إحنا الآن موجودين عند نخلة القديس سابا. هاي النخلة المقدسة، واللي بيجوا الناس من وين ما كان على هون على هذا الدير لحتى من وراءها لحتى يعالجهم بالعقم. إذن هاي النخلة هاي هي عبارة عن نخلة وليدة للنخلة الأم اللي عمرها أكثر من 1500 سنة، كانت موجودة في هذا المكان في منطقة برية القدس. فهاي هي امتداد لها أو بنت لها. سابقا كانت هناك نخلة كبيرة جدا جدا في هذا المكان.
مشاهدينا الأعزاء، بعدما تجولنا سوياً في دير مار سابا أو القديس سابا، هذا الدير القديم يعتبر من أقدم الأديرة في العالم، والذي يبعد حوالي 17 كيلومتر جنوب شرق القدس، والمطل على وادي قدرون، والذي يسمى أيضاً وادي جهنم، والمعروف لدينا باسم وادي النار، الذي يمتد بعد وادي الجوز في مدينة القدس بجانب المسجد الأقصى باتجاه البحر الميت. هذا الدير وهو عبارة عن مجمع يحتوي على العديد من الكنائس ومكان لمبيت الرهبان، وأيضا يوجد مكتبة تحتوي على كتب قديمة جدا، وأيضا يحتوي على عين ماء مقدسة، وأيضا يحتوي على النخلة. في هناك موجودة نخلة عمرها مئات السنين إن لم يكن آلاف السنين. البرج المقابل اللي بنشوفه الآن على الكاميرا، نعم، طبعا هو برج لم نستطع دخوله لأنه فقط يسمح لأشخاص معينين من الرهبان دخوله. طبعا هذا البرج يحتوي مكتبة قديمة جدا فيها أقدم الكتب المقدسة المسيحية في العالم حسب ما روى الرهبان الموجودون في هذا الدير. طبعا وهي غير مسموح زيارتها من قبل عامة الناس. صحيح. متابعينا الأحباب، هناك معلومة مهمة جدا، إنه بهذا الدير في شغلتين ممنوعات. أولا ممنوع دخول النساء إلى هذا الدير، والشيء الثاني يا أبو عزام ممنوع أكل التفاح. طب ليش؟ والقديس سابا منع دخول التفاح وأكله في هذا الدير نسبة إلى التفاحة التي يظن بأن سيدنا آدم عليه السلام أكلها، والشجرة التي حرمها الله عليه ثم عوقب وأنزل إلى الأرض. طيب. فمنع التفاح بشكل عام في هذا الدير. يعني إذا اللي بده يجي على هذا الدير ممنوع يجيب معاه نساء، وممنوع تفاح. النساء ممكن يجلسوا بالخارج هون، وهناك مكان للنساء مقابل الدير. أما التفاح أيضا ممنوع أكله، بدك تأكله بتأكله برا الدير احتراما لهذا المكان ولهذا الدير. سوف ننطلق الآن أنا وأبو عزام للجبل المقابل لهذا الدير. وعلى ماذا يحتوي الجبل يا أبو عزام؟ شو راح نشوف هناك؟ على الكهف الرئيسي. نعم. الذي تعبد فيه القديس سابا لمدة 5 سنوات، وقد ذكرنا تفاصيل هذا الأمر. وأيضا يحتوي على العديد من الكهوف، قد تصل إلى المئات من الكهوف التي كان يتنسك ويتعبد بها الرهبان منذ 1500 سنة حتى الآن. إذن الآن راح نورجيكم المكان اللي تعبدوا فيه العديد من الرهبان، وحنورجيكم أيضا الدير من الجبل المقابل له. خليكم معنا لحتى نثريكم أكثر بالمعلومات. خليكم معنا ويلا معنا على فلسطين يا رب. هذه الحلقة برعاية قصر الأبواب، الخليل، طريق بئر المحجر مقابل جمعية الإحسان.